Coucou les filles, j'espère تكونوا كامل bien. اليوم عادي جيتكم بهاد la recette. La recette تاع اليوم هي les faux macarons. واش نحتاج في اول شيء؟ عندي هاد السابلي، يعني استعملي اي pâte sablée مثلا دهنتيه وطبعيها تكون دوائر، يكونوا صغار ما يكونوش كبار بزاف. من بعد هنا glacيتها بشوكولا، هذيك الشوكولا حطيت لها شوية تاع chocolat noir باش تجيني هاد la couleur، يعني البيضة خلطت معاها شوية تاع noir وضفت معاها شوية مكسرات و glacيتهم وخليتهم حتى ينشفوا. هنايا بعد ما نشفوا نروحوا نحضروا الكريم تاعنا. بالنسبة للكريم عندي 200 غرام تاع crème liquide، وهنايا عندي 200 غرام شوكولا. بالنسبة للشوكولا استعملت هاد البيضة بذوق ال nougat، واستعملت chocolat marron، يعني استعملت 100 غرام شوكولا بيضة و100 غرام chocolat marron. واش درت هنايا؟ هذيك ال crème liquide تاعي نحطها من فوق النار حتى تغلي. بعد ما تشوفيها غلات طفي عليها وحطي لها الشوكولا تاعك حبيبتي وخلطيها وخليها غطيها حتى تذوب هذيك الشوكولا. بعد ما ذابت هذيك الشوكولا تاعي واش راح ندير هنا؟ اول شي راح نخلطها بال fouet بهذه الطريقة حتى تتجانس كاملة مع بعضها، ونضيف لها قيس نصف ملعقة تاع زبدة. كما راكم تشوفوا زينات هنايا الشوكولا تاعك لازم تحركيها bien باش تاكدي بلي ذابت مع هذيك ال crème liquide. من بعد هنا نضيف لها كما سبق قلت لكم نصف ملعقة تاع زبدة. نخلط كامل المكونات تاعي كما راكم تشوفوا. من بعد هنايا راح نفرغها في صحن ولا هكا، l'essentiel فرغيها في حاجة تكون قدها و couvrيها بال papier film باش ما يدخلهاش الهواء. انا هنا خليتها باتت ليلة كاملة في الفريجيدار كما راكم تشوفوا. بعد ما جزت هذيك الليلة خرجتها ونديرها بال batteur كما راكم تشوفوا هنايا، نخلطها بال batteur bien حتى تطلع هذيك الكريمة تاعي. هنا نضيف لها قيس نص كاس تاع crème chantilly. البنات بالنسبة لل crème chantilly تقدري تستغني عليها، فقط كي يعود الجو سخون الكريمة هذه ما راحش تجيك شاده روحها، يعني لازم تعاونيها بال crème chantilly ب poudre chantilly هذيك باش تطلع لك هذيك الكريمة وتعاونك. بصح اذا كان الكاطو تاع خدمتيه في فصل الصيف، يعني والله كان بارد الحال، هذيك الكريمة تاعك juste ما تطلع، ما تزيدي لهاش خلاص ال crème chantilly، يعني وحدها وحدها راح تجي شاده روحها. ضفت لها l'arôme تاع الشوكولا وعاودت خلطتها. من بعد ما هذيك الشوكولا l'arôme تاعي تجانست مع هذيك الكريمة، حطيت الكريمة تاعي في la poche ودرتها بهذه الطريقة. البنات فقط ملاحظة، هذا ال gâteau les faux macarons ديما كي تستعمليهم لازم ديريهم اخر دقيقة. par exemple احتاجتيهم غدوه ديريهم اليوم parce que ما يشدوش خلاص اليد وزيد يخسروا بالخف، يعني الكريمة هذيك تاعهم تذوب surtout في فصل الصيف. يعني ديما الكريمة تاعك هذيك ديريها اخر دقيقة، يعني فقط هذه النصيحة فقط. كما راكم تشوفوا بعد ما finيتهم وزينتهم هذوك الوريدات، شوفوا كيفاش جا الشكل تاعهم، جاو بزاف présentables، جاو بنان خلاص البنات. يعني هذا الكاطو يجي خفيف ويجي بنين وساهل وما يشدش الوقت وبنين خلاص. هذه وصفتنا البنات لنهار اليوم. اذا عجبتكم ما تنساوش تخليوا لي ارائكم في التعليقات. وصلنا لنهاية la vidéo، انا ما عليا غير نقول لكم اتهلاو في روحتكم، نلتقي في فيديو مقبل ان شاء الله.